بسم الله الرحمن الرحيم. حرف الألف. ألف. ألف باء تاء ساء جيم هاء ألف. دال زاء راء زاي سين شين. حرف الباء. صاد دال طاء باء. عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء لام ألف همزة ياء. باء. ألف باء تاء. حرف التاء. ساء جيم هاء هاء تاء. دال زاء راء زاي سين شين صاد دال طاء زاء عين غين فاء قاف تاء. لام ميم نون واو هاء لام ألف. حرف الثاء. همزة ياء. ثاء. ثاء. حرف الجيم. ألف باء تاء ساء جيم. هاء هاء دال زاء راء زاي سين شين صاد دال طاء زاء جيم. عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون. حرف الحاء. واو هاء لام ألف همزة حاء. ياء. ألف باء تاء ساء جيم هاء هاء حاء. دال زاء راء زاي سين شين صاد دال. حرف الخاء. طاء زاء عين غين خاء. قاف كاف لام ميم نون واو هاء لام ألف همزة ياء. خاء. حرف الدال. دال. دال. حرف الزال. ذال. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال. زين سين شين صاد ضاء طاء. حرف الراء. ضاء عين غين فاء قاف راء. لام. ألف باء تاء ساء جيم هاء هاء دال زاء راء. زاي سين شين صاد. حرف الزاي. دال طاء زاء عين غين فاء زاي. كاف لام ميم نون واو هاء لام ألف همزة ياء. زاي. ألف باء تاء. حرف السين. ساء جيم هاء هاء سين. زاء راء زاي سين شين صاد دال طاء زاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم سين. نون واو هاء لام ألف. حرف الشين. همزة ياء. شين. شين. حرف الصاد. صاد. جيم هاء هاء دال زاء راء زاي سين شين صاد دال طاء زاء عين غين فاء صاد. كاف لام ميم نون واو. حرف الضاد. هاء لام ألف همزة ياء. ضاد. ألف باء تاء ساء جيم هاء هاء دال زاء راء ضاد. زاي سين شين صاد دال طاء. حرف الطاء.
ظ ظ حرف العين عين عين شين حرف الغين غين ميم نون غين حرف الفاء فاء فاء حرف القاف قاف سين قاف حرف الكاف كاف كاف حرف اللام لام لام حرف الميم شين ميم ميم حرف النون نون نون جيم حرف الهاء صاد هاء ضاد هاء حرف الواو واو واو حرف الياء ياء ياء Hello, and thanks for watching. If you enjoyed this episode, why not subscribe? And while you're here, you might as well keep watching. We've got loads of episodes ready for you right here, right now. So come on, take your pick. The choice is yours.